بسم الله الرحمن الرحيم. آية نمبر 40. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم गुन्नमत के साथ पढ़ो बेटे। वमिन अनफुसिहिम ومما لا يعلمون. من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم وما علينا إلا البلاغ المبين. कितने नंबर आए थे ये? चलिए قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. चलिए आगे। قالوا ما أنتم إلا إليهم اثنين فكذب. चलिए واضرب لهم चलिए إنا चलिए إنما चलिए